مرحبا، فلوج اليوم منوع. إذا بتحبوا هالنوع من الفلوجات خليكم معي ويلا نبلش. يعني ما بخبركم، يعني أبريل وأغسطس. شوفوا المنظر، يعني ثلج بأبريل. لا كتير هيك. ثلج. 5 أبريل اللي هو نيسان. أنا لسه ما غسلت وشي. طلعت لقيت الثلج. شوفوا المنظر، عن جد بشرفكم. ثلج والسهرة شعلة أضويتها. ثلج شوفوا. بشرفكم لا تقولوا لي لكم على الثلج. ملينا. اللي بنحب الثلج اوكي، بس مو كل السنة، يعني مو للصيف. كنت عم بحضر فيديو ليوتيوبر بلندن. يا جماعة عندهم صار صيف. ثلج ثلج ثلج. Later. هلا ماما اجت تنضم لي وتشرب متى بعد ما جاي عم تورجيني الحلق اللي خلص. يا حرام قلت سلوقها وقامت تعمل هذا الحلق. قالت لي بدي كمله قبل ما انسى الديزاين بالموديل. فكتير حلو بجنن ماما. تسلم ايديكي. ماما قاعدة جنبي طبعا. ماما تعبانة انتي؟ عادي. فامبارح كانت عم تعمل حلق اصفر بجنن، وانا وميلينا قلنا لما حلو فكته، مع انه بجنن مثل الاسود اللي ورجتكم اياه امبارح. رح ورجيكم اياه هلا. هذا الحلق الاسود كانت عم تعمل، بس كانت عم تعمل اصفر واسود، ونحن قلنا لها ما حلو. بتعرفوا هي بتكون عم تعمل هي لحالها وهيك، فقلنا لها ما حلو. زعلت بعدين لانها فكته. فماما اذا حبيت ترجعي تعملي لا تردي علينا انا وميلينا، ما بنعرف. انتي فنانة. اكتبوا لي بالتعليقات اذا عجبوكم او لا. واللي مانو مشترك عند ماما، طبعا ماما كل يوم تعمل شغله، كل يوم بتسهر هيك وبالصبح. وانا ما عم صور، ما عم بتصور ولا ربع الاشياء اللي عندي. واللي ما عنده قناه ماما يشترك. اسم قناتها رح احط لكم اياها هلا على يمين الشاشه وبالتعليقات وباول تعليق بصندوق الوصف. اذا بتضغطوا على السهم بيطلع لكم اللي تحت الفيديو، ورح احط لكم الرابط باول تعليق. بتمنى انه تشجعوها لماما، واذا عجبتكم هي الفيديوهات اكتبوا لها، واذا ما عجبتكم كمان اكتبوا لها. وبتمنى انه تتعلموا منها، لانه فعلا هي بتعلم بكل اسلوب هيك لطيف وبتساعد يعني. فبتمنى انه يعجبوكم. Many unbearable hours later. بعد ما سوينا البيت وهيك وتعبنا وقعدنا، ماما عملت لنا عصير جزر وبرتقان. فهلا عم بشرب جزر. مثل ما قلت لكم بأول نظر عمركم شفتوا أرنب لابس نظارات؟ صحكم تشربوا جزر. 2 hours later. فائت طبعا. هي فايقة، بس يعني قصدي لسه ما غيرت ثيابها. هي ماما دغري بتغير ثيابها. بس هلا حبيت اورجيكم هيك تشوفوا قميص النوم متناسب مع الشنطة. كانت عم ترتب غرفتها وتنظف وجاي بدها تغير ثيابها. لاني بالليل انا ما بلبس البيجامه، مش لحق. طبعا بدها تشرب معنا متى لك كاستا لسه ما دقرتها. وطبعا ماما اللي ما بتعرفوا انه اول ما بتقوم بتحط حلق وسنسال. لذاك اليوم لابسه الحلق هذا العقد. قلت لها نمتي فيه؟ قال ايه. قلت لها ليه ماما؟ قال نسيت يا حرام. فماما اهم شيء الاناقه، الحلق والخاتم، مو ماما؟ هلا بدي برجيكم اياها بس تغير ثيابها كمان. هلا بدها تغير ثيابها. وميلينا شوفوا وين حطت لنا السكاكر. شوفوا وين. شايف الصبح شايف السكاكر. وطيب السكاكر لا تشتروا سكاكر من $1 او بونبون او. لا في كذا نوع. انا جبت النوع هي ما انا عرفانه لك اجرتني الصوره، طلعت صوره. طيب هلا بنورجيكم اياه. هذا وحش، ما تشتروش من عنده. وحش، ما تشتروش من عنده. يعني مبين انه طيب، بس مشكلته ما عليه صور.
فواكه فانا انت بدك صورة الفواكه. طبعا ميلينا عم بيجع ظهرها كان هذاك اليوم، فحطت لنا جهاز المساج هون، فيعني لسه ما رتبنا كل شيء. مين بتذكر هبيله جعيصه ولا قبيله جعيصه؟ شو بيقولوا؟ ما بعرف. هبيلة هبيله، مش علي هبيله. انتوا بتعرفوا هنود هلا بدنا نرقص حوالين النار ونغني شكزولو. قمة الساعة بالنسبة لهم هي الشغلة انه يشعلوا نار ويلفوا حواليها. بنحط هيك ريشه حمراء مثل الهنود الحمر. لكن ميلينا مو هون في عيد هيك بالسويد بيشعلوا نار بلشوا هيك يحتفلوا. والله بهذا هيك العيد بيحتفلوا. 21 شهر راح نار. ايه راحت علينا النار. شفتي؟ كم يوم كان لو طالعين كنا ما بيخلوا شجره الا بيحرقوها. ايه برد طبعا، هو بيجي بالبرد وهيك. مش علي قبيله جعي صميمه. والله شلون معي ما شوف انا بشربه بالليل. بالحقيقه هذا الشيء بيساعدني على انه انعس ونام بكير وبدون ما اقلق. طبعا حليب ويانسون وكركم وعسل. طبعا اليانسون والكركم بيعززوا المناعة، واليانسون بيساعد على النوم، فجربوا. هلا الكركم لتستفيدوا منه بدكم فلفل، رشة فلفل بس، مو شرط إذا ما بتحبوه. بس جربوا هذا المشروب ورح تدعوا لي. هاي كيا عم تشاركني بدها تشرب. وحط كمان معلقة أو أكتر من بذرة الشيا، كتير مفيدة. رح أعمل هذا المشروب الذهبي الصراحة أنا بسميه، اللي كله فوايد، بجنن، بيساعد على النوم. وانتظروا شوي على الشيا حتى تتشرب من المي. برجيكم إياها كيف بتصير. كتير مشروب صحي وبيقوي المناعة. ماما ميلينا عم بيقروشوا كالعادة، ما عم بيخلوني سجل، عم يعذبوني ماما ميلينا. المهم هذا المشروب بنصحكم فيه، كتير مفيد وبيساعد على النوم. اليوم مختلف. صحيت اليوم رتبت وكل شيء وشربت كاسة المي، وهلا بعد شوي رح افطر. وكنت تحت دغري طلعت هيك مستعجله وبدي اكتب سيناريو لفتكات. خطط لي فكره كتير حلوه لانه يمكن اليوم نمثل فتكات. هلا ماما ميلينا عم يقروشوا كالعاده، ما خلوني اعرف صور. ليش حاطط لكم على الساعه؟ لانه اليوم قدموا لنا الساعه هلا بدل ما أنا 10 الا تلت. طبعا اليوم 28 آذار مارس 2021، صارت 11 الا، وعم يدرسوا بالسويد انه يبطلوا هذا القرار. صح لا لا؟ هو اصلا قرار غبي. صورك ترومبوليان يعني. طلعت بالكاميرا. دائما حريتها مصادرة، عم تاكل وتقربش فيهم ماما. هلا هيك فطورك، هيك حطي فطور مثل العالم. غبي جدا. حطي فطور مثل العالم. كيلي وشربي. عم تعملي متى. قالوا 460 شخص وافقوا على القرار و190 رفضوا القرار. شو الفكرة؟ الفكرة انه لسه ما طلع قرار لا توافقوا ولا رفض. التصويت. قال يمكن يرجعوا ينموا. بتعرفي انت لانه الانسان بتغير ساعة نومه على اساس ساعة نومنا ظابطة يا بعدي. Later. رايحين هلا انا وميلينا رد على الدكتورة مرة ثانية، لانه هذيك المرة كنت فطرانة تحلل. دائما انا بوجعني راسي، ما بعرف شو السبب. وميلينا بتجيب نتيجة تحاليلها، فقلت لها شارككم هذا الطريق الجميل. ما بس شارككم اللحظات اللي خايم من الصبح بكير. هذا هو المعنى الحقيقي. مالي بروح بس بدي صور. ايه تماما. عمل لها لملينا هذا الطريق حلو. هون ابيض وازرق. شايفته والله يا سلام. لا مو هذا. فكرت هذا مو ازرق بس يعني هذا مو ازرق. هذا زيراوني. زيراوني. ايه هلا هي زيراوني، هي بيقولوا سيراوني بالصين، بس نحن صارت زيراوني. ناهد بتقول زيراوني. ايه بلا ناهد لما قلنا انه شعراتها لنيفين زرق زيراوني. وذهبت مثلا. نعم. 6 hours later. رجعت مستشفى. شايفين هلا خايفة تشيلها لهي. شايفين ما بعرف ليش هيك هون بالسويد بيزرقوا العالم. عن جد بخاف روح حتى اسحب دم او حلل. شايفين شو صاير؟ خايفة شيلها. انا جبانة. شايفين كيف صارت؟ عن جد بستغرب انا هون بالسويد ليش هيك بيساووا بالواحد. 1 hour later. السيارة عم بتكنس الشارع. طبعا مو في بحص، حطوه بالشتي، فهلا بيجوا بيشيلوه وبيكنسوه. عم بيكنس الشارع.
الله يرضى عليك. ايه حلوة هيك كنسلنا. الله يسلم ايديه. صار الشارع بجنن نظيف ما احلاه. طبعا رايحين جايين من الصبح ما هديوا هن عم يكنسوا وينظفوا هلا بيشطفوا فهيك. Meanwhile, وهلا ماما بتفرجيني حلق عملت لي اياه بالليل. هلا هاي شوفوا شو عملت لي ماما. شوفوا ما احلاهم. شايفين هيك خضر. بتعرفي بتحب هالالوان. وهي ماما هيك اكسسوارات. يا ماما. شو حبيبي شو حلوين هدول؟ هي ماما عجبوك؟ طبعا اليوم كانت عم ترتب غرفتها. كل مرة بتقلي عم بتصوري وغرفتي ما ظابطة. ايه طبعا عجبوني ماما كتير حلوين. يسلموا ايديكي يا ماما. يسلموا ايديكي يا ماما. وهي ماما هيك هون هيك بتحب هدول الشغلات. هي شغلة لماما كمان. هي شغلة. خبرتي من زمان كنت شايلي كاسات شاي. كنت حط كاسة الشاي بقلب كاسة الخرز. تتذكري؟ بتذكر. ايه مرتبن بالوراق تبعاتهم. ماما انت كتير ما مرتبة. ما كنت بس دايما انا بجي بصور بتكوني عم تشتغلي بغرفتك وهيك ومنخربط لك الغرفة دايما. زي ماما معنا. بس هذا الحلق ما بعرف كيف بتسكر اساسا صعب. طبعا ماما كانت عم تورجيني الحلاق اللي اشتغلتها. فهي اشتغلت هدول. هذا انتم ما شفتوه ولا مرة عملته بالقناة. اشتغلت هدول كلهم. جابت لي هلا واحد كمان رح نعطيكم فكرة. كمان هدول كلهم طبعا شايفين كلهم هدول. هذا اشتغلته بالقناة. روحوا على اشغال يدوية مع حياة بتشوفوهم. هذا الاخضر امبارح عملت لي اياه. انا بحب هالالوان. طبعا شغلة هي عاملة كتير بس هدول جزء يعني. هذاك اليوم عملته امبارح كتير حبيته انا. عملت هذا الابيض الشفاف. وعاملة هاد كمان هيك شايفين. هلا هيك يبين اكتر. هدول ماما عملتهم. هذا احكي لك قصته. ايه ماما هذا احكيلي. كان عندنا طوق. هاي منشان نعطيكم فكرة بلا لأنه ما أنا تطلع عندي حديثك ماما. نفسه طوق. تمام. كان عندنا طوق انتزع السنسال تبعوته. فماما عملته سود. حلق. قمت شلتهم من الطوق وعملتهم حلق. بالضبط. صاروا طقم مع الطوق اللي طبعا عندك. ماما حطت لهم بجيبوا هدول. أشياء إياه. فهي مشان اذا عندكم شيء اكسسوار يعني فكرة. انتم بدل ما ترموه ممكن انه تصلحوا وتعدلوا فيه. رح تورجيكم كيف وشو عملت. طبعا وهي عاملة هدول كمان. طبعا ماما عاملة هذا الحلق كمان. وهي هلا رح تعطيكم هون فكرة كيف ممكن انه تغيروا هذا الطوق باكسسواركم. القديم. كان عندها طوق هيك. هي عندها 2 فواحد منهم راح انتزع السنسال راح لونه. لونه. فحبيت على انه الرطوبة. اخليهم يصيروا طقم. قمت شالت. شلتهم من هون. يعني شالت حطيت هدول. لهم تبعوت حلق وصاروا حلق. بالضبط صار مشان طقم. صاروا طقم. فانا ماما مشان عم ما تعطيكم كبوا فكرة يعني. شو ممكن تعملوا بحيث اذا خرب عندكم اكسسوار. شايفين هذا هيك بيكون لونه يعني اصفر. بترجعوا فهذا على بتعملوا الرطوبة تدوير. خرب لونه. عاد التدوير. بالضبط. اسود هذا زعلت عليه انه اسود. فعملته حلق وصار طقم. وهدول كمان هي عملتهم. هدول انا كمان كان عندي هدول البراقة. بس شو بدي اسوي فيهم رح سويهم حطتهم بسنسال وعملتهم حلق. شطورة ماما. بتمنى انه اذا عجبوكم تكتبوا لي بالتعليقات وتروحوا تشجعوها بقناتها. قناة اشغال يدوية مع حياة. طبعا انا ماني مصورة كل شيء بالقناة. يعني انا لا، عندي أكيد مانك. كتير اكسسوارات شاغلتها. بس مو كله مصورته أكيد طبعا. يوتيوب يعني. طبعا لانه انا المقصر. later that night.
عملت هلا هذا العقد. قلت لكم عم تعمل اكسسوارات وهي عم تشرب متى، فعملت هذا العقد هلا. اكتبوا لي بالتعليقات حلو ايه او لا. ماما هلا اجت عم تهزرني، عم تقلي جايبت لك شغله بتحبيها كثير، قلت لها فراشات. فجابت لي هدول الفراشات، طبعا كانت شاريتهم من زمان ونسيانتهم. طبعا نحن رح نعمل فيهم شغلات حلوه كتير. طيب انا متعودة اعمله مشروب بالكاستر، يعني بدل ما تطبخوه للكاستر طبخ جامد بيكون مشروب، يعني مثل القهوة والشاي وهيك. طبعا كل كاسة بتعملوا كل المكونات بالاول باردة وبعدين بتحطوها على النار، بتحركوها بهي، بضلوا عم تحركوه حتى ما تلزق بالطنجرة وما تكتل. طبعا ما تعمل تكتلات. الكاستر طبعا بدكم تعملوه اخف من الكاسترد يلي بتخلوه يجمد بالزبادي وهيك، فبتحطوه معلقة ونص بالنسبة للكاستر بدل معلقتين. مثل ما شايفين بلش يجمد، هو مريق، ما كتير تخلوه يجمد لانه اصلا هو مشروب. رح ورجيكم كيف بنقدمه. انكم شايفين هو مشروب، مانو يعني مريق، مانو جامد كتير. ممكن انه تزينوه باللي بدكم اياه، جوز هند، فستق حلبي، اللي بتحبوه. جربوها وصحة والف هنا. Later that night. هلا عم سجل لماما فيديو، هذا الحلقة عم تعمل كتير حلو، نزل بقناتها. إذا بتحبوا تشوفوه روحوا على قناتها، هيك موجودة على اليمين وصندوق الوصف وبأول تعليق. أشغال يدوية مع حياة. هلا فكرة أكلة كتير كتير سريعة. طبعا في خبز التورتيلا، كلكم بتعرفوه، رح ورجيكم إياه. هلا نحن جايبين الأسمر منه، فول كورن، الحبة كاملة، الخبز الأسمر. ماما كانت عاملة حشوة لحمة وبندورة وقليلي ماما حاطة بهارات الطاهي، بهارات 7 بهارات وشوية طابختهم. فلفل أبيض وشوية كاري، تمام. ملح، بصل، ثوم، بندورة، وبس. يعني انتوا على فكرة بتعملوا الحشوة اللي بدكم اياها، بتلفوها مثل السندويشة، ورح اورجيكم هلا شو بنعمل نسويها فيها. هيك وبنعملها بالمقلاية. طبعا انتوا فيكم مشان تلزق على بعضها تحطوا طبقة جبنة بوك او اي جبنة سائلة مشان تكون مثل الصمغ لها تلزق على بعض. هاي هو خبز التورتيلا بالاسمر، بتلاقوه بالويلز، بتلاقوه فيلز، بالليدل، وين ما كان. بتعملوه سندويشات وبتحطوها بالمقلاية بدون اي زيت، بدون اي سمنة. واذا عندكم سخان بيكون احسن. انا السخان بهداك البيت ما جبته ضل، فسخان السندويش رح نعملها بالمقلاية. رح نحط لها جبنة سائلة، جبنة بوك انا عندي مشان تكون مثل صمغ وانا بحبها، فماما قلت لها حطي لي جبنة. ممكن تحطوا عليها كلها، ممكن بس على الأطراف. طبعا هلا الجبنة ممكن إنه تحطوا لها جبنة كلها وتحطوا عليها زعتر بدون أي زيت، بدون أي شيء، وخاصة الزعتر الأخضر كتير كتير بتطلع طيبة. هذا اختراعي أنا بقى. فجربوها، ممكن تحطوا أي شيء بدكم إياه وتعملوه بدل فطاير هالطريقة. أكلة سهلة وكتير سريعة وطيبة، هيك بدون أي زيت وبدون أي شيء، بس تصير رح ورجيكم إياها. بتحمر من طرف مثل ما شايفين انتو، قلبناها على الطرف الثاني. بتحمروها قد ما بدكم وبتقطعوها بتاكلوا. كتير أكلة سهلة وسريعة وطيبة. كان هذا فلوقنا لليوم. إذا عجبكم اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب وضغطوا على علامة الجرس حتى يوصلكم مني كل جديد. بحبكم كتير. إلى اللقاء بفيديو قادم. إلى اللقاء.